كتعاني من الكحة المزمنة أو السعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عييتي ما تشربي في الأدوية، حتى شي دواء ما زول ليك الكحة أو السعال الحاد، كتعاني من نزلات البرد الحادة، كتعاني من الزكام. غنشارك معك الفيديو اللي غادي يهنيك من هاد المرض أو لا هاد الكحة المزمنة. فهاد العلاج السحري اللي كيعالج لنا السعال الحاد او الكحة المزمنة او لا الزكام، يعني او لا ضيق في التنفس. اللي كتعاني من كل هاد المشاكل عندي لكم هاد الفيديو او لا هاد الوصفة اللي غتهنيك من هاد المرض. كنتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو مع الناس اللي باش تستافد من هاد الوصفة هذه اللي هي وصفة خطيرة وفعالة للكحة أو للسعال أو لا ضيق في التنفس، يعني اللي عنده كاع هاد المشاكل غادي يستافد من هاد الفيديو هذا. فكنتمنى ديروا لايك الفيديو، يعني غير باش يوصل لعدد كتير من الناس وتستافد منه. فاليوم جبت لكم هذه الوصفه اللي هي خطيره كيف ما قلت لكم وفعاله. كيف ما شفتوا هنايا عندنا الزنجبيل الاخضر، فغادي ناخذ واحد الكميه قليله من الزنجبيل الاخضر وغادي نقطعوا طريفات صغيره في هاد الكاسرونه هذه اللي غادي نغلي فيها هاد المكونات كامله اللي غادي نضيف في هاد الوصفه هذه. فغادي ندير الزنجبيل الاخضر. كيف ما كتعرفوا الفوائد ديالو يعني مزيان، هو النزلات ديال البرد ومزيان لينا الالتهابات اللي كتكون عندنا. فالزنجبيل الاخضر يعني الفوائد ديالو كثيره وعديده، يعني في هذه الوصفه هذه ديال السعال يعني غادي نستافدوا منه في هذه الوصفه هذه. فهنايا عندنا الحامض او الليمون كيف ما كيقولوا ليه بعض الجهات. فغادي نضيف هنا قطع صغيره من الحامض. كيف ما كتعرفوا الحامض يعني مزيان لهاد المشاكل كيف ما قلت لكم ديال السعال او لا ديال الكحه المزمنه. فالحامض مزيان يعني كيحيد لنا كاع الالتهابات اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا او لا في يعني في الحلق ديالنا. فغادي نضيف 2 طريفات ديال الحامض يعني كافيين باش يطلقوا ليا يعني الفوائد ديالو في هذا الماء هذا اللي انا غادي نشربه كمحلول للكحه او لا السعال او لا يعني الضيق التنفس اللي كيكون عندنا. فهنا كيف ما كتعرفوا غادي نضيف القرفه. كيف ما كتعرفوا القرفه اللي هي كتكون سخونه بزاف، فيعني مزيانه لينا الصدر ديالنا او مزيانه لينا الكحه. فغادي نضيف طريفات يعني ديال اولا قطع صغيره ديال القرفه في هذه الوصفه هذه. فكيف ما شفتوا ضفت يعني قطع من القرفه في الوصفه ديالي. فالمكون اللي غادي نضيف عاوتاني اللي هو الثومه. كيف ما كتعرفوا الثومه يعني غنيه بالفوائد ديالها، ويعني كنستعملوها يعني بكثره في البرد. فيعني هي مزيانه البروده او مزيانه البرد، فيعني حتى هي فيها فوائد كثيره. فيعني غادي نضيف واحد فص ديال الثوم او لا يعني غادي نقطع قطع صغيره وغادي نضيفه في الوصفه ديالي. يعني هاد الوصفه غادي تكون غنيه يعني بالفوائد ديال البرد او لا يعني اللي كيحيدوا لنا يعني نزلات البرد او اللي عنده ضيق في التنفس كيف ما قلت لكم. فيعني غادي يستافد من هذه الوصفه هذه، وكنتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الناس باش يستافدوا من هذا الفيديو هذا. فهنايا عندي الزعتر. يعني الزعتر باش يعني كيف ما كتعرفوا الفوائد ديالو حتى هو كثيره، يعني غادي نضيفه في هذه الوصفه هذه يعني باش يكمل ليا الفوائد، يعني باش نجمع بزاف ديال الفوائد في هذه الوصفه هذه. فالزعتر كنتمنى انكم تمشيو تقراو عليه، يعني فهو فوائد ديالو كثيره وعديده وغادي يساعدنا حتى هو على هاد نزلات البرد او لا السعال الحاد. فغادي نضيف كميه لا باس بها من الزعتر في هذه الوصفه هذه، وغادي نضيف الماء اللي غادي نغلي فيه هاد الوصفه هذه في فوق البوطه، يعني باش غادي هي اللي غادي نشربوا في هاد الوصفه هذه. فغادي نضيف كاس ديال الماء وغادي نضيفها فوق النار باش تغلى، وغادي نخليها تغلى على عافيه مهيله.
فيعني كيف ما قلت لكم هاد الوصفه غادي تهنيكم من نزلات البرد ومن الزكام او لا من السعال الحاد او الكحه المزمنه والناس اللي عندهم ضيق في التنفس. فهاد الوصفه هذه غنيه يعني بالمكونات اللي انا درت في هاد الوصفه هذه. فهنا درتها تغلي فوق البوطه ومع التحريك يعني كنبقى مره كنحركها كيف ما شفتوا المكونات كتطلق ليا الفوائد ديالها. فهاد الماء هذا اللي حنا غادي نشربوه فهو مزيان الكحه اولا السعال الحاد اولا ضيق في التنفس، فكيمكن الوليدات الصغار يشربوه وحتى الكبار حتى هما كيمكن ليهم يشربوه. فمن بعد ما غلات ليا الوصفه ديالي فغادي نصفيها في الكاس اللي غادي نشرب فيه هذا المحلول هذا. وبالنسبه للناس اللي ما يمكنش ليهم يشربوا هاد المكونات يعني هكا غادي تجيهم شويه قاصحه لان فيها الثومه او فيها الزعتر او فيها الحامض، فيمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل الحره. اما بالنسبه اللي غادي يشربوا هكا فيعني مزيان يعني الناس اللي عندهم السكر او الناس اللي عندهم يعني ما يقدروش يشربوا الحلاوه فيمكن لهم يشربوه يعني هكا مسوس كيف ما كنقولوا يعني ما يخافوا من حتى شي حاجه. والناس اللي ما يقدروش يعني يمكن لهم يضيفوا يعني عسل حر يعني يضيفوا على المحلول. فانا غادي نضيف مكون اخر لهذه الوصفه هذه اللي هو القرفه. غادي نضيف حتى القرفه يعني مطحونه باش تزيد تسخن ليا الوصفه ديالي. كيف ما كتعرفوا القرفه كتسخن، كيمكن لكم تضيفوا القرفه مطحونه في الاخير يعني كتبقى تحرك حتى كتذوب لينا ديك القرفه عاد كيمكن لينا نشربوا هذه الوصفه هذه. وهذه الوصفه كيف ما قلت لكم راها خطيره يعني الكحه او السعال يعني الحاد يعني كتعيا ما تشرب في الدوايات وما كتمشيش منك ديك الكحه يعني بحال الا كتكون يعني ديما معاك. فكنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وتبارطاجيوها مع الناس باش يستافدوا من هذه الوصفه هذه. وكنتمنى يعني تستافدوا من هذه الوصفه هذه نتوما والناس اللي يعني كيعانيوا من هذا المرض هذا. فكيف ما قلت لكم يمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل باش تحليو هذه الوصفه هذه باش يمكن لكم تشربوها اللي ما قدرش يشربها يعني بحال هكا يعني مسوسه. كنتمنى الفيديو تستافدوا منه وكنتمنى لكم يعني صحه والله يشافي الجميع ان شاء الله يا رب.